يا الله، بخصوص ذول اللي يرمون براس السنة، اكو بعض الاشخاص يرمي، يطلع سلاحه ويرمي ويضم راسه، وعباله الله سبحانه وتعالى ما يدري بأن هو اللي قتل فلان. اليوم جاي اشاهد مواقع التواصل الاجتماعي، اكو شخص طلع وجاي يشكي، قاعد هو واطفاله جاي يتغدون او جاي ياكلون، واجت طلقه منين؟ بالسقف دخلت من السندويش. عمي. وين دخلت؟ دخلت للبيت، وهو جهاله قاعدين جاي يتغدون ما يتعشون. فخطيه يشكي، يقول هسه اذا واحد مقتول من عندهم يخلص من الله هذا القاتل؟ في يوم من الايام اجى رجال شايب للنبي داود عليه السلام، وكاض بيده ولد شباب بيتكم، قال له: يا نبي الله، هذا الشاب دخل للبستان مالي وسرق عنقود عنب، شنو حكمه؟ النبي داود عليه السلام قال له: أيها الشاب، أنت صدق سرقت؟ قال له: نعم يا نبي الله. فالنبي داود عليه السلام أراد أن يطبق الحكم الإلهي، أراد أن يقطع إيده، فلما جاب السيف وراد يقطع إيده، نزل جبرائيل عليه السلام، قال له: يا نبي الله، اقتل الشايب وانطي البستان للولد. النبي داود عليه السلام تعجب، قال له: يا جبرائيل، أنا شلون أقتل الشايب اللي هو جاب الشاب بيده، وهذا الشاب هو المذنب، أنا شلون أقتل الشايب؟ فجبرائيل عليه السلام قال له: يا نبي الله، اذهب إلى البستان واحفر جوا النخلة الفلانية. المهم، فلما راح النبي وحفر جوا النخلة، لقى رجال شايب مقتول ومدفون. قال له: هذا الرجال المدفون هو أبو الشباب الولد، وهذا الرجال الشايب هو اللي قتله وأخذ بستانه ودفنه، اقتل الشايب وانطي البستان للولد. فأنت لما تطلع سلاحك بنص الليل وترمي، ورجعت ولفيت راسك ونمت، وتجي هاي الطلقة براس واحد تقتله ويموت، ايش تتوقع انت؟ الله سبحانه وتعالى ما يدري بيك انت قتلتي؟ والله العظيم كما تدين تدان، مثل ما فجعت هاي العائلة بطفلهم، يجي يوم يصير عندك طفل وتربيه وتكبره ويصير فلدة قلبك، يصير عزيز على قلبك، ويجي يوم مثل ما فجعت هاي العائلة بطفلهم، يجي يوم هم تنفجع بطفلك. والله العظيم هاي قاعدة إلهية، كما تدين تدان. تدان. يوم من الأيام اجا واحد أراد أن يغتصب امرأة، المرأة شريفة وعفيفة. المهم، فلما تمكن منها بالقوة نام على صدرها، فألهمت المرأة بأن قالت له: أنت الآن نايم على صدري، وأكو واحد الآن نايم على صدر زوجتك. فالرجال صاعق ونزلت على راسه. المهم، خلى تركها وراح دخل البيت، لقى واحد شبيه؟ نايم على زوجته. كضاه وداه للنبي داود، قال له: يا نبي الله، هذا الشاب لقيته ويا زوجتي. فالله سبحانه وتعالى قال له: يا داود، قل له كما تدين تدان. تدان. هاي قاعدة إلهية، تزرع بصل تاكل بصل، تزرع برتقال تاكل برتقال. تاكل برتقال. مال انت تزرع ثوم وتريد تاكل برتقال. وين العديد؟ انت وين لقيت هاي الكلام؟